كيف ما كتشوفوا ان les couples كاملين ما غاديش يبقاو يتحاملوا مع ممثلي الداخله، غادي يكرهوهم لحقاش ممثلي الداخله ضحاو بهم كاملين وفضلوا انهم يفرشوا الاسرار ديالهم باش يحافظوا على les jetons ديالهم. كيف ما شفتوا معايا ان ممثل المانيا من بعد ما غادي يقراو الجوا ديالو غادي يلقاو بان نزار ما قالش عليه شي حاجه اللي هي خايبه، ولكن les couples كاملين غادي يتدخلوا، وحتى couple المانيا تا هو غادي يتدخل معاهم باش يواجهوا نزار. كذلك غادي نشوفوا نزار من بعد العوده ديالو ما فراسو حتى شي حاجه، على بالهم باللي غير شي حاجه عاديه غادي تكون، واللي ما فراسهمش بان مول الحكمه بيعهم العجل باش تنوض الاثاره بيناتهم والتشويق، باش تنوض الخصومه، والخصومه كتعني الاثاره. ولكن ممثلين الداخله راه ما غاديش يبقاو يحملوهم كاملين، فغادي يواجهوا مباشره ممثلي الداخله وغادي يقولوا لهم اشنا هو هادشي اللي درتو، عوض انك ما تفضح حتى شي couple انت مشيتي فضحتي الاسرار ديالهم كاملين. ومالك بعدا مع ممثلي طنجة اللي مشيتي قلتي لهم بان عماد راهو ماشي ولد الخيريه، وبان البرنسيسه كدابه، وهادشي كامل اللي دارتو غير باش يتعاطفوا معاهم الناس. حشومه تقول بحال هكا. وبطبيعه الحال غادي يواجهوه وغادي يقولوا ليه انت كيفاش حتى عرفتي الاسرار ديال كل couple، حيتاش les couples الاخرين سولوا برنسيسه قالوا ليها هاد الهضره هادي منين جابها نزار، واش نتوما عاودتوها ليهم؟ قالوا لهم لا حنا ما عاودنا والو، يعني هما بغاو يسولوه منين جابوا هاد الاسرار. وكذلك كنشوفوا ان عماد وبرنسيسه تصدموا بزاف couple الداخل اللي كانوا هما المقربين او المقربون ليهم بزاف، وكيبان ليهم بان couple الداخله فقط هو بوحدو اللي كان واقف جنبهم. وكيبان ليا بان مول الحكمه دار هادشي كامل باللي انه يرجع couple الداخله ما كيحملو حتى شي واحد، وكان déjà طرات ليه في هذاك ال prime الاخر، وهي طرات ليه حتى دابا تاني تقوليبه اخرى. ونزار لا اله الا الله اخويا. وكيف ما كتشوفوا ان مول الحكمه قال les couples كاملين كل واحد فيكم يكتب واحد الرساله او واحد السر على نزار اللي يكون خايب باش تا هو يقرا الاسرار ديالو اللي غادي تكتبوا عليه كاملين. وكيف ما كتشوفوا انه نزار كيتعصب دغيا، داكشي علاش غادي يجي يتواجه معاهم وغادي يجي ويقول لهم بان هادشي اللي كاتبين عليا بانه اصلا راهو ما كاينش، وما عمركم ما تحكموا على شي واحد، هذه غير مسابقه وانا درت هذا الشيء غير باش ما يضيعوش ليا les jetons ديالي، وقادر ندير اي حاجه باش ما يضيعوش ليا. وقال لهم بان اي واحد كون كان بلاصتي غادي يدير نفس الشيء اللي درت انا، ولكن هما غادي يصدموه وغادي يقولوا ليه بان نحن لا ما غاديش نقدروا نديروا بحال هاد الشيء، وما غاديش نقدروا نفضحوا الاسرار ديال بعضياتنا. هاد السؤال ليكم نتوما المشاهدين، شكون اللي كتظنوا فيه انه كون طاح في نفس الموقف تاع نزار غادي يدير نفس داكشي اللي دار نزار، ولا يقد يدير شي حاجه اللي هي اكثر منه؟ شكون هو هاد ال couple؟ كتبوا لي في التعاليق. وكيف ما كنشوفوا بان نزار ما غاديش يبقى يحملو حتى شي couple، حتى شي واحد ما غاديش يبقى يحملو، وحتى couple طنجة اللي كان تا هو قريب عليه وكان عزيز عليه تا هو غادي يبدا يتهرب منه وما غاديش يبقاو يحملوه حتى هما على حساب هذاك الشيء اللي قال عليهم. ونزار غادي يشوف راسو بانه غادي يبقى معزول بوحدو هو والمرأة ديالو. وكيف ما كتشوفوا اي couple هما كيبغوا يضحيو به راه كيديروا ليه شي مشاكل باش ما يبقاوش يحملوا les couples الاخرين، باش صافي يضحيو به باش يحيدوه من الطريق ديالهم. وكيف ما غنشوفوا ان ممثل المانيا غادي يتضارب معاه وغادي يتحارب معاه على قبل واحد اللعبه، يعني واحد اللعبه اللي غادي تكون على الساروت، وصافي غادي يتحاربوا بيناتهم وغادي يتضاربوا نيت بصح، وحتى العريسات ديالهم غادي يتضاربوا. ولكن هادشي نقدروا ما نشوفوش حنا في الكواليس، ما نقدروش نشوفوه في الكاميرات. المهم غادي يبانوا غير بلي انهم غادي يتخاصموا على واحد الساروت اللي غادي يلقاوه بجوج في دقه وحده، هذاك الساروت هو اللي غادي يبداو يدابزوا عليه. وفي نفس الوقت غادي نرجعوا لدار العرسان وغادي نشوفوا واحد السيجار اللي غادي يكون ما بين ممثلين تونات و couple ديال الداخله. غادي يقولوا ليهم بأن ديك الصورة اللي شفتو فينا حنا رانا ما دايرينش هكاك، لحقاش حنا كون كنا دايرين هكاك ما غاديش تلقانا كنضحكوا مع les couples كاملين وكنغنوا وسط les couples. يعني ما غاديش نكونوا حنا كنغنيو ليهم وكنحسوا بيهم وكنحبوهم، يعني هادشي كامل اللي قلتي علينا راهو ما كاينش. فممثل الداخلة غادي يقول لهم هادشي اللي كاين، حيتاش انا كنشوفكم دايرين هكاك. اما ممثل تاونات غادي يقول لي هادشي اللي قلتي راه ماشي سر، هادي غير ملاحظة اللي شفتيها نتايا ماشي سر هذا. وان السر اللي فضحتي هو السر ديال طنجة، ملي قلتي ان برانسيسة كدابة وراجلها ماشي ولد الخيرية، وبأن الموتور ماشي هي اللي شراتو ليه. وكيف ما كنشوفوا ان نزار غادي يتجمعوا عليه كاملين وغادي يبداو يقولوا لي علاش قلتي علينا هكا، علاش قلتي علينا هكا. وحتى les couples ديال طنجة غادي يجوا وغادي يقولوا ليه ما ظنيناش فيك غادي تقول فينا هاد الهضره، انت اخر واحد كنا كنظنوا انك تقول فينا هاد الهضره. وبرانسيسا غادي تقول لي انا بقى فيا الحال وقلتي عليا كدابه، وباش عرفتيني انا كدابه. المهم مول الحكمه دار لهم هاد الشيء باش ينوض الشجار بيناتهم، باش تنوض شويه ديال الاثاره والتشويق باش المتفرج يتمتع معنا. وهاد الشيء اللي حنا باغينكم غير نتوما انكم تمتعوا معنا في الفيديو. كيف ما شفتوا السيمانه اللي فاتت راه ناضت ما بين برانسيسا و les couples كاملين وحماتها، وهاد السيمانه هادي غتشوفوا بان كلشي غادي يدور تاني على نزار. les couples ديال الداخله باش ان les couples الاخرين كاملين تا هما ينوضوا ويتواجهوا معاهم باش يبداو تاني الخصامات. وكيف ما كتشوفوا ان مول الحكمه خلاهم حتى بداو كياكلوا، وعاد قال لهم نوضوا تفرجوا في التلفازه باش يوقف لهم الشهيه، باش حتى شي واحد تاني ما يرجعش ياكل، باش كلشي يتعصب. ومن جهه اخرى غادي نشوفوا بان حتى ممثلي الدار البيضاء غادي ينوضوا حتى هما وغادي يتواجهوا معاه، لانه قال لهم بانك انت ما كتقررش ومراتك هي اللي كتقرر وهي اللي كتاخذ القرارات. يعني شنو بيوصل ليه؟ بان مرتك راها حاكمه فيك. يعني هنا امير وساره حتى هما غادي يتدخلوا في هادشي اللي قال عليهم نزار، ونزار هو الزوجة ديالو حتى هما غادي ينوضوا يتواجهوا معاهم على قبل داكشي اللي خلاو ليه في الورقة. خلاو ليه واحد الرسالة في الصندوق في داك البيت اللي كيهضروا فيه مع مول الحكام، وغادي يقولوا عليه بزاف ديال الحوايج تا هما اللي خايبين. يعني كيف ما هضر عليهم هو بالخايب غادي يردوا ليه تا هما داكشي بال double على داكشي اللي قال عليهم. غادي يقولوا ليه بانك انت انسان متوحد وكتبغي مصلحه غير لراسك ومتكبر وكدير فيها انت اللي كاين وكتبغي تبين بانك راه الصوت تاعك هو اللي مسموع وش لا هضاري، وبانك انت كتشوف غير المصلحه ديالك وكتفكر غير في راسك وفي داكشي اللي يناسبك انت. ومادام انك انت ضحيتي ب les couples كاملين على انك انت ما تضيعش les jetons ديالك، يعني انت كتفكر غير في راسك فقط. وتا هو غادي يقول لهم ايه طبعا هادشي اللي درت انا معترف به وهذه غير مسابقه، وانتم واش مازال ما بغيتوش تفهموا بان هذه راه غير مسابقه. قال لهم بان اي واحد كو كان بلاصتي راه غادي يدير نفس داكشي اللي درت انا بالضبط، ولكن هما غيتجمعوا كاملين وغادي يقولوا لي حنا لا، حنا ما غاديش نقدروا نديروا بحال هادشي اللي درتي. وقالوا لي غادي تشوفوا غير ممثل المانيا قدر انه يقسم les jetons ديالو كاملين مع تارودان غير باش يبقاو معاهم هما. يعني هنا هو ما بقاش فكر في النقاط ديالو، مع انه هادشي كامل غير خطاط من مول الحكمه، حيت اصلا ممثلين تارودان غادي يبقاو هما اصلا ب les jetons ولا بلا بيهم. هو غير باغي يشوف بانه شكون هاد ال couple اللي غادي يضحي باش ممثلين تارودان تيبقاو. هو اختار نزار باش انه يعوضوا على داكشي اللي كان طرا ليه من قبل، حيت يقدر نزار كون قسم معاهم النقاط يقدر في الاخر ديال السيمانه يخرج هو باحسن نقطه يدخل بها ال prime اللي غادي تعاونو. وكيف ما غتشوفوا ان les couples كاملين عطاو الا ال couple ديال الداخله هو اللي رفض وما بغاش يعطي حتى الاخر فاش شافهم عطاو كاملين وعطى غير وحده، ولكن القانون قال لهم اقل حاجه هي جوج، عاد هو ديك الساعه عطى جوج. طبعا هما غادي يحقدوا على نزار، ونزار ماشي هاد ال prime فين غادي يخرج، في ال prime الاخر عاد غادي يخرج. مع هادشي كامل اللي غادي يطرا. غادي ينوضو خصامات اخرين ما بين couple تاونات و couple ديال طنجة. مازال غادي تشوفوا هادشي في الحلقات المقبلة، داكشي علاش خلي معاك واحد like ودير abonner، وغادي تشوفوا بأن البرنسيسة هي غادي تدابز هي وممثلات تاونات، وغادي يوقعوا بزاف ديال المشاكل. يعني ملي غادي يسالوا من نزار غادي يدوزو الممثلي ديال طنجة، تما فين غيبدا الخصام وتما فين غيجي الدور ديال طنجة، عاد من بعد منو الدور ديال الداخلة، باش هما اي واحد جاهم في الطريق راه غادي يحيدوه. كان هذا هو الفيديو ديالنا، ونتشوفوا في الفيديو الجاي.